بعد الأذان مباشرة وبين الأذان والإقامة، وكلاهما وقتان عظيمان لإجابة الدعاء. أما الذي بعد الأذان مباشرة فهذا دل عليه حديث عبد الله بن عمرو في سنن أبي داود أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن المؤذنين يفضلوننا، سبقونا بالفضل، حازوا فضيلة عظيمة، إن المؤذنين يفضلوننا. هذا من التنافس في الخير وحرصهم على الخير. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعت المؤذن فقل مثل ما يقول، فإذا انتهيت سل تعطى. إذا انتهيت قل مثل ما يقول، إذا انتهيت سل تعطى. فلاحظ هذا الارتباط بسماع الأذان، وأن تقول مثل ما يقول المؤذن، ثم تأتي ما جاءت به السنة، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم سؤال الله الوسيلة له عليه الصلاة والسلام، ثم انفتح لك باب الدعاء. انفتح لك باب الدعاء، وهو وقت عظيم حري بأن يجاب دعاؤك فيه. سمعت الأذان، هذه وسائل بين يدي دعائك، صليت على النبي صلى الله عليه وسلم، سألت الله له عليه الصلاة والسلام الوسيلة. بعد هذا لا تقف، ادعو الله وتحرى من الدعاء ما شئت، لأن الدعاء حينئذ مستجاب. الموطن الثالث بين الأذان والإقامة، جاء في السنن عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. ولهذا هذا الوقت الذي هو بين الأذان والإقامة وقت ينبغي أن يستكثر فيه من الدعاء، أن يستكثر فيه من الدعاء، وأن يجعل العبد لنفسه فيه نصيبا من دعاء الله سبحانه وتعالى وسؤاله جل في علاه.